لحبايب اليوم كيفية نقل الألعاب بلاي ستيشن 3 من الهارد الداخلي إلى الخارجي أو بالعكس من الخارجي إلى الداخلي. وكذلك لحبايب إذا نقل لعبة طفت الكهرباء وأصبح خطأ ما أثناء عملية النقل، من تريد ترجع تنقلها مرة ثانية راح يكتب لك ايرور وما يسمح لك بعملية نقلها. شنو الحل وشلون ألغي هذا الخطأ أو الايرور؟ فكل هذا راح اشرحه بهذا الفيديو، فتابعوني. في البداية راح اروح على الملتي مان. بعد ما حروح على الملتي مان اضغط على دائرة. تلاحظ هسه عندك البلاي ما يحتوي على اي لعبة في الهارد الداخلي. تلاحظ هنا أنا ما عندي اي لعبة في الهارد الداخلي. من اضغط له ريفرش ماكو ولا لعبة. زين، اللي يسألني شلون اشغل اللعبة من القرص، تلاحظ هنا اكو هذا ستارت جيم فروم ديسك، يعني من تحط القرص يشتغل من هذا. هذا بالنسبة إلى عملية تشغيل القرص. نربط الهارد خارجي. ربطت هسه الهارد الخارجي. ننتظر دقيقتين. تلاحظ ان انا هسه عندك لعبة ظهرت لي بالهارد الخارجي. اريد انقل لعبة، خل انقل لعبة بسيطة وخفيفة على مود ما تاخذ وقت هواية. ننقل مثلا سبونج بوب. اريد انقلها الى الهارد الداخلي او استنسخها الى الهارد. كل اللي عليه هو اضغط مربع. ضغطت هنا مربع ظهرت لي. اذا تريد تسوي لها استنساخ هنا مثل ما ملاحظ امامك، كل اللي عليك انه يقول لك دوس اكس يعني سيلكت. فعلى كوبي، شوف هنا ديليت كوبي شو قاعد تنزل، هي مباشرة راح تكون على كوبي. راح ادوس اكس. تلاحظ شي كاتب لي تريد تستنسخها كوبي من الداخلي الى الخارجي من بي اس اتش دي ديفايس. شوف ديفايس معناتها خارجي الى الداخلي. هاي بالنسبة الى عملية النقل او الاستنساخ من الهارد الخارجي الى الداخلي. اذا كانت اللعبة موجودة اصلا في الهارد الداخلي، من تستنسخها راح يقول مباشرة هو الى الهارد الخارجي، ما يقبل غلط. نفس الخيارات نفس الشيء كوبي. اذا كانت اللعبة في الهارد الداخلي واقول لها كوبي راح تنقل مباشرة نسخة من عندها الى الهارد الخارجي. واذا كانت اللعبة في الهارد الخارجي مثل هسه وياي، من اقول لها كوبي راح تنقل وين الى الهارد الداخلي. خل اقول له كوبي اكس. Do you want copy game from external USB to internal HDD؟ تريد تنقله من الهارد الخارجي الاكسترنال المربوط عن طريق اليو اس بي تو الهارد الداخلي؟ راح اقول له يس او نو. اذا اقول له يس للتاكيد دوس انتر. فراح اضغط على انتر. بدأ هسه عملية نقل الملفات من الهارد الخارجي إلى الهارد الداخلي. راح أسرع الفيديو لننقل إلى النهاية حتى أكمل الشرح. بعد ما أكمل يقول اضغط على مربع، اضغط على مربع. تلاحظوا صار عندنا اثنين، واحدة بالهارد الداخلي وواحدة بالهارد الخارجي. اثنين. من اجي افصل الهارد، فصلت الهارد الخارجي. تلاحظ باع فقط عندك هنا في الهارد الداخلي. زين، راح ابين كيفية مسح اللعبة. بعدين راح ارجع انقل اللعبة من الهارد الداخلي الى الهارد الخارجي. خلينا نربط الهارد. ننتظر شوي بين ما يقرا الهارد. نزل جوه.
واحدة من الهارد داخلي واحدة خارجي. نجي نشيكل. شلون اجي اشيكل على المربع؟ فهنا يقول لي هي بالهارد الخارجي هاي. تلاحظ هنا USB بيشتغل. اذا اريد ارجع ادوس دائرة الثانية راح ادوس مربع كاتب لي HDD يعني بالهارد ديسك الداخلي من هنا خارجي او داخلي. فهنا بالداخلي ما لي علاقة بيها. اطلع اروح على الهارد الخارجي ايضا مربع. بعد عملت مربع اتاكد منه هو من الهارد الخارجي. راح انزل جوه. شوف نزلت جوه. وايضا راح اضغط على X. اختار هذا الاختيار. راح يقول لي do you want delete title from external USB. هل تريد تمسحها من الهارد الخارجي external USB؟ راح اقول له yes. والتأكيد دوس دائرة. راح يبدي يمسح. اذا تريد تكسر المسح شوف هاي المسح الجيرن تصعدهن قراج. الجيرن تصعد قراج اذا تريد تكسر عملية المسح. هسه بدا ديليتنج فايل. راح يبدي يمسح الفايلات. ننتظر شوية الى ان يكمل مسح اللعبة. نلاحظ هسه مسحت اللعبة. عملية مسح اللعبة سواء كانت بالهارد الداخلي او الخارجي هي هاي عملية فقط وحدة. قبل مربع نختار ديليت نأكد بالاكس وتمسح اللعبة. نجي هسه تلاحظ هنا بقت عندي فقط لعبة واحدة سبونج بوب. اذا سوى عليها المثال هنا. اذا شلت الهارد الخارجي مفروض تبقى فقط هي. رفعت هسه الهارد الخارجي تلاحظ انه فقط سبونج بوب. اربط الهارد الخارجي. اشتغلت عندي اللعبات ولكن سبونج بوب ما صارت عندك في الهارد الداخلي. هسه اريد انقل هاللعبة. انا جبت الهارد مالتي واريد انقل لعبة من بلاي ستيشن صاحبي او خويي. اخذ اللعبة اللي موجودة في جهازه. شلون انقلها؟ نروح على ربطت الهارد واروح على اللعبة اللي اريد انقلها مثلا هنا. ايضا راح اضغط على مربع. بعد مربع راح اقول على كوبي. الاختيار ادوس اكس. راح ادوس اكس. بعدها يقول لي تريد تنسخها من الهارد الداخلي. لاحظ هنا راح اقول له للتأكيد اكس. Do you want to copy game from internal HD to external USB؟ هل تريد نقل اللعبة من الهارد الداخلي internal to external إلى الخارجي؟ راح أقول له yes. وللتأكيد أضغط على دائرة. راح انتظر انه تتحمل او تنقل اللعبة نسخة من عندها من الهارد الداخلي إلى الهارد الخارجي. الآن كمل عملية النقل. راح اضغط على مربع. راح يرجع عندنا اثنين سبونج بوب. واحد في الهارد الداخلي والثاني في الهارد الخارجي. لهنا هسه كملنا شرح عملية نقل اللعبة سواء من الهارد الداخلي إلى الخارجي أو بالعكس. لا تحرموني من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك وضغط على إعجاب إذا استفدت من الفيديو. هسه نوصل إلى آخر فقرة. إذا نقلت لعبة وصار عندي خطأ. ما هو الخطأ؟ مثلا أنقل لعبة وأثناء النقل طفت الكهرباء أو صار في مشكلة. فمن أريد أنقل اللعبة مرة ثانية سواء من هذا الداخلي إلى خارجي أو من الخارجي إلى الداخلي ما راح تقبل تنقل هاي اللعبة بالذات لأن صار بها مشكلة أثناء عملية النقل الأولى. شلون أحل هاي العملية؟ أول شيء لازم تكون أنت قد دخلت إلى الملتي مان. واضح؟ أعيد. أول نقطة لازم تكون دخلت على الملتي مان. راح أضغط على ستارت وسلكت. شوفوا ضغط على ستارت وسلكت
صار عندي هاي الواجهه. اذا اريد اطلع منها ارجع اضغط على ستارت وسلكت طلعنا منها. هسه انا احتاج ادخل على هذه الواجهه ستارت وسلكت سوي هذني الاثنين. بعد ما دخلت على هاي الواجهه من عندها راح اقدر امسح اي خلل صاير في الهارد الداخلي او الهارد الخارجي باستخدام الجير. مثل ما تلاحظوا هنا عندك الماوس والجير، شوف تتحكم به بالمؤشر باستخدام الجير. وين راح نروح؟ راح نروح على الجير. من ادخل اكس، شفتوا؟ فباستخدام المؤشر راح اذهب على بي اس روت، الروت راح نضغط 2 اكس بعدها انتبهوا لي هنا هاي القائمة راح تمثل لك المعلومات الموجودة في الهارد الداخلي او الهارد الخارجي. اول شيء لازم انت تكون تقدر لعبة نقلتها من الداخلي الى الخارجي او بالعكس. فلنفرض بالنسبة لي اني نقلت اللعبة من الهارد الخارجي الى الداخلي، واضح؟ هسه اني حافرض انه نقلت اللعبة من الهارد الخارجي الى الداخلي الى البلاي مالتي، وانا القي الهارد الداخلي الخاص بي. الهارد الداخلي الخاص بي هو هذا ديفايس HDD. الديفايس HDD معناته عندك هنا هذا الهارد الخاص في البلاي مالتي. الديفايس USB هذا معناته الهارد الخارجي، ايضا تقدر تعرفه من السعة مالته الحجم مالته. فالديفايس USB معناته الهارد الخارجي، والديفايس HDD معناته الانترنال ديسك معناته الهارد الداخلي. فأنا بالنسبة إلي نقلت اللعبة من الهارد الخارجي إلى الداخلي صار عندي نقص، يعني نقلت بعض الملفات إلى الهارد الداخلي وقطع. شلون امسح هاي؟ ادخل عليها. شلون دخلت على الهارد الداخلي بالاكس؟ دخلت مرتين اكس متتاليات مثل الماوس. هسه هذا الهارد الداخلي اللي يخصني داخل الهارد هو الجيم. يا هو الجيم اللي شكله هذا، شوف شكل الايقونات تختلف، البقيه كلها وتبدي يكون جيم دائما كابيتال لتر. فما نروح على سمول لتر ندخل على كابيتال لتر مرتين اكس. تلاحظ اللعبه الوحيده اللي انا نصبتها اللي هي سبونج بوب هنا بالهارد الداخلي. اريد امسحها اني. شلون امسحها؟ اكس واحد ظللت، اكسين تفتح اللعبه. شوف اكسين يفتح فايلات اللعبه هاي سبونج بوب. شلون اطلع؟ اصعد فوق على هذا الفولدر مرتين اكس. هسه ننزل على هذا اكس مره واحده. بعد الاكس اضغط ايضا شنو عندي هنا؟ دائره اكس ظللت دخل دائره. بعد الدائره نجي باتجاهات راح نقول له على ديليت مسح. شنو اللي اكد ديليت؟ انه اكس. ادوس اكس راح يقول لي انت متاكد انه تريد تمسح هذا اللي موجود بالهارد الداخلي؟ هذا اللي صار عندي انا بالنسبه لي اعتبره خطا، نقلته من الهارد الخارجي الى الداخل صار عندي خطا. راح اقول له يس واضغط على دائره. ظهرت لي نفس الخاصيه اللي قبل شوي من مسحت اللعبه. راح انتظر الى ان تنمسح اللعبه. نلاحظ هسه انمسحت اللعبه. اريد اطلع مباشره راح ادوس هنا طلعت. ارجع على القائمه اثنيناتين ندوس ستارت وسلكت. تلاحظ كم سبونج بوب هنا؟ بس وحده. وين الثانيه؟ بالهارد الداخلي انمسحت. زين خلينا نفرض انه اللعبه اللي اريد امسحها او صار بها خطا نقلتها اثناء عمليه النقل من الهارد الداخلي الى الخارجي. نفس الفكره ستارت وسلكت. بعدها راح اروح على الروت بي سي روت، على البلاي ستيشن 3 روت مرتين اكس. اروح وين عليه هالمره؟ على الديفايس يو اس بي معناتها الهارد الخارجي. نضغط اكسين. بعدها نروح على الجيم نفس هاي. شوف الجيم كابيتال لتر شكلها يختلف نفس هاي. راح نضغط عليها مرتين اكس. هاي كل اللعبات. يا لعبه انت بالنسبه لك نقلتها وصار بها خطا تروح عليها تدوس دائره
وتقول لها ديليت، وراها تقدر تختار ديليت. انا ما اريد اختار ديليت، فارجع اقول دائره، كنسل. دائما الدائره هو كنسل، ترجع لي خطوه او قائمه. اريد اطلع من هاي القائمه، اسدها من هنا، مارك هنا ستارت سيلكت، رجعت لي القائمه الرئيسيه. وبهيجي كملنا شرح نقل اللعبات من الهارد الخارجي الى الداخلي او من الداخلي الى الخارجي، وعمليه مسح اللعبه كذلك، وعمليه التخلص من الايرور الذي قد يحدث اثناء عمليه نقل اللعبه. لا تنسى من الاشتراك بالقناه اذا لم تكن مشترك، وضغط على الاعجاب ان استفدت من الفيديو. اذا كان عندك اي سؤال او استفسار اكتب لي اجاوب بالتعليقات واسرد عليه باقرب فرصه ممكنه. ونزلت فيديوهات كثيرة على البلاي ستيشن 3 تقدر تشوفها، رابطها في أسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.